هاد المجرمين خلات قصصهم العالم كامل مصدوم. تيد باندي فوجهه كيبان انسان عادي، ولكن قتل بزاف ديال العيالات. جيفري دامر ارتكب جرائم مرعبة خلات ميريكان كاملة عايشة في الخوف. ريتشارد تشيز تعرف بسفاح ساكرامنتو، جرائم ديالو كتعتبر الأكثر رعبا. أندري تشيكاتيلو قتل عشرات الضحايا على مدى سنوات. شكون من هاد المجرمين اللي تبغيو يكون عليه الفيديو الجاي؟